اليوم جبت لكم حكاية تاع وحده كتبتها في التعليق، وهاد الوصفة تاع الحوت تهبل. مرحبا بك في قناة سارة KIP. كيما قلت اليوم فيديو جديدة راح نشوفوا هاد الوصفة اللي تقدري ديريها. راكي دايرة حمية غذائية ولا ما راكيش دايرة حمية غذائية، كيف كيف هاد الوصفة تاع الحوت درتو في الكوشة. شريت انا هاد الحوت ال blanc la morue، جي هكا في sachet فيه شحال من وحده، شريتو 12 اورو virgule مش عارفه 89 ولا يعني قريب 13 اورو، و décongelé تو bien sûr. ودوك تشوفي طريقه en même temps كي تكوني تشوفي في الطريقة راح نحكي لك القصة، فهمتي؟ دوكا نبدا نوزن. ولا راكي رايحة ديري غير ليك، ديري 100 غرام برك تاع حوت. انا زدت خاطش طيبت لوليدي تاني ماشي غير ليا. في الوصفة في الكتابة انا قلت لكم اني نتبع الكتاب تاع الحمية الغذائية، دوك نوريها لكم. ثم يعطيك الوصفة تاع une personne. Voilà، وزنتها وخليتها de côté، درت لها ومن بعد دوك تشوفوا واش درت لها. راني نزيد نوزن les ingrédients الاخرين. هنايا راح ندير les champignons، قالك 50 غرام. Bien sûr اللي تحب بزاف les champignons تزيد، هو قال لك على حساب une personne 50 غرام. En plus انا زدت شوية على جال وليدي. نتوما ولا كي حد ديري pour 3 4 personnes تزيد doubler كاع، وقيل ديري كاع داك ال sachet تاع الحوت. Alors تزيدي حبه بصل هكذا تقطعيها دوائر، ولا شاطرة انتي في التقطاع رققي قد ما قدرتي. انا ماشي شاطرة في التقطاع vraiment، شو كيش قطعتهم نعيي، قطعتهم خشان. Alors رحت جبت l'appareil تاعي اللي تقطعهم لي vraiment رقيق. علاش ما نحبهمش انا هكذا كيغزغزو في كي يطيبوا، لازم يكونوا دايبين. Donc voilà، المهم انا دوك تشوفوني نرحي فيهم، plutôt نقطع فيهم en même temps نحكي لكم الحكاية ولا نعطيكم voilà هذاك التعليق نقراه لكم ونشوفوا نعلقوا عليه parce que vraiment قاسني شوية. Alors شوفوا واش قالت لي، حطيته لكم من التحت باش هكا اللي تقدر تقرا معايا تقرا. قالت لي ساره انا راجلي طلقني كي سمنت، دوكا راني دايرة تحدي باش نشيان، سمعت باللي راه رايح يعاود زواج، ادعوا معايا البنات ربي يجيبها له ان شاء الله، والمرأة اللي رايح يديها تسمان كتر مني. انا ضحكتيني. سمعتوا شفتوا كيفاش سما هذا طلقها على جال كي سمانت، وسمعت باللي راح يعاود زواج وزعما راح يجيب وحده taille mannequin ولا ما فهمتش زعما وحده يجيب رقيقه، وهذه اللي زعما رقيقه راه ضامن باللي ما تعاودش تسمان، هي تسمان برك. حنا العربيات غير نتزوجوا عام عامين نترترو، هايا surtout الا قعدت له في الدار وبدات تربي دراري راحت عليه. ياك ماكوش تعطي واش راني ندير. هذاك اللبس اللي حطيته في هذاك ال plat اللي نديه الكوشة، وقطعت les champignons فوق منه، ودوك نزيد نقطع البابريكا تاني. هو قالك نص حبه بابريكا، انا درت اكثر من نص حبه. كنت هاد الحبة اللي كتشوفوا فيها كنت نقيت منها غير واحد شوية، درتو في كليتو مع الخبز، وهذا وحكمتها درت هذه درتها كاملة، قطعت هكا قد ما ترققي قد ما مليح. وقولوا لي دوكا نتوما هاد الحكاية واش رايكم فيها؟ انا ما فهمتش، ما شكيت زعما كي سمانت اللي طلقها، بالك كاين سبه واحدة اخرى الله اعلم، ما عنديش بزاف les détails. بصح ولا هاد السبه على هادي سمحيلي bon ما ندعوش عليه بالخير، بالخير ما ندعوش عليه بالشر، بصح الله يهديه. هذا واش نقول، parce que هذه كاع ماشي affaire. انتي تقدري تشياني تولي كيما قلتي الله الله راهي دايرة تحدي، ان شاء الله تكملي وتلحقي الوزن كي حباتو. وهو انا من عندي هو اللي ان شاء الله يسمان ويترتر، وهذيك المراة تطلقوا على جال كيسمان، سما لازم يذوقها، هذه هي. كما تدين تدان، انا دايرة هكا. ولا راني غلطه؟ قولوا لي البنات، ولا راني غلطه؟ قولوا لي، عطوني رايكم يرحم باباكم في هذه القصة باش نطلعوا المراة ال moral. شوفي، انا نقول لك حاجه، به ولا بلا به، ولا كي حابة تشياني شياني، نحي من بالك انت، l'essentiel الصحة ديالك هي الصح، فهمتي؟ وال moral. شوفوا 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 شوفوا، الله يبارك كيفاش راه. شتي، خرجت لك من الموضوع، سمحي لي، لا غالب. انا باش نفكرك باللي درت les épices، درت في الحوت، شتيني مرمدتو في زيت الزيتون ودرت les épices تاع الحوت، ودوك تاني دوك نزيد نديرهم مع الاخر، شوفيهم دوكا. ماشي هادي راني نديرها، هادي الغبرة تاع ال bouillon de légumes، فهمتي؟ هذا تاع ال bouillon كيما نقولوا، ديري في الماء يولي bouillon normal. ودرت مغرف في 250 مليلتر تاع ماء باش هكا نتفاهموا. درت تانيك هادي مغرف، هادي عندي طوماطيش تاع طوماطيش تاع البايط، انا عندي معجون كي شغل معجون. وهادي درت la crème liquide، voilà. انا هادو لا كنت تشوفي فيهم، bon، هاد la crème ما فيهاش بزاف الدهون، فهمتي؟ انا راني الحمية، راكم متفاهمين، ولا كيش حابة الحمية اللي عندك ديري، ماشي تروحي تكلفي روحك. المهم voilà، donc شحال درت؟ درت 50 غرام تاع la crème liquide. هادو كاع نخلطهم في هذيك الماء اللي شتي، طوماطيش وهذاك ال bouillon légumes، هذيك الغبره، اسمعوا مليح، الغبرة تاع ال bouillon légumes. خلطي مليح سيداتي، خلطي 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 وديريهم في النار يسخنوا ويغلاو غير غليه. بصح قبل ما غليتهم، شوفي، درت هنايا du romarin و du thym، شوية شويه، ما كثرتش برك، ما كثرتش بزاف. ما درت لا ملح ولا شفتو، ما درت والو. علاش؟ parce que هذيك الغبره، مازالني نهضر على الغبره، على هذيك تاع ال bouillon de légumes مالحه. voilà، شوفي هاكا يغلي غير غليه وندفقو على هذاك الحوت. انا مع الاول عن بالي قعدت نقول يا انا ومن بعد كي يطيب يقعد هذاك الاخر يغزغز، هذاك البصل وهذوك les champignons، ما نحملهمش les champignons لو كان ما يكونوش vraiment شغل تقليهم في الزيت ولا في الاخر، ما نقدرش ناكلهم. كنت خايفة ما يعجبونيش. et ben نقول لكم دابو complètement. شوفي، déjà هكا قبل ما يطيب راهو يشهي. المهم دخلته الكوشة، خليته 35 دقيقة، ودرجة الحرارة خليه حتى 200 درجة. أنا تاعي كوشة قوية، خليته 180. جا يهبل، جا معسل، جات فيه la sauce. ديري معاه روز ولا بطاطا، يجي vraiment بنين. هذه هي كانت الوصفه، ان شاء الله تكون عجبتكم. ولا راكي حابة نحكي حكايتك ولا عندك قصه، كتبيها لي في تعليق ونقراها في الفيديو الجاي ان شاء الله. bisous.